بصوا هنا جبت الرز وقطعت الخضره معاكم، حطيت واحده شوربه ماجي او 2 براحتك على حسب انت ما عايزه، وحطيت معلقه كمون، معلقه فلفل اسمر، حطيت الملح بتاعنا، وحطيت معلقه كزبره، وبرده حطيت شطه وبابريكا. بس انا بعمل كده بصراحه، لكن انت عايزه تحطي التوابل دي في قلب التسبيكه، الصلصه بتاعت المحشي حطي. انا برضو كنت حاطه بصراحه، بس مش حاطه كتير يعني، اللي هو نسبه صغيره، عشان انا بحب اقلب الحاجه كده ايه على بعضيها. ممكن مثلا يكون في يعني طريقه تاني ان انت بتحطيها على النار وبتقلبي، ده لو انت مش منشفه الصلصه اصلا. بس انا منشفه الصلصه قدامكم اهو، مش هحطها على النار ولا حاجه، عشان كده هي الصلصه ماسكه اصلا في قلب الرصايه. لو الصلصه منزله ميه كتير، دي لازم تتحط على النار وتتقلب قيمه دقيقه كده، عشان بس الرصايه تشرب من الصلصه تنشف معاكي يعني. وبعدين في حاجه كمان،